بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انت اللہ الملک الحق الذی لا الہ الا انت ربی وانا عبدک عملت سوءا وظلمت نفسی واعترفت بذنبی فاغفر لی ذنوبی جميعا كلها فإنه لا يغفر الذنوب الا انت یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا رب یا غفور یا شکور یا حلیم یا کریم یا حکیم اللہم انی احمدک وانت للحمد اہل علی ما خصصتنی به من مواہب الرغائب واوصلت الی من فضائل الصنائع واولیتنی به من احسانک وبوأتنی به من مظنة الصدق وانلتنی به من منانک الواصلة الی واحسنت الی من اندفاع البلیۃ عنی والتوفیق لی والإجابة لدعائي حين أناديك داعيا وأناجيك راغبا وأدعوك ضارعا مضارعا مصافيا وحين أرجوك راجيا فأجدك في المواطن كلها لي جارا حاضرا حافظا حفيا بارا رؤوفا وفي الأمور كلها لي ناصرا وناظرا وللخطايا والذنوب غافرا وللعيوب ساترا لم تعدم عني عونك وبرك وخيرك لي وإحسانك عني طرفة عين منذ أنزلتني دار الاختيار والفكر والاعتبار ولتنظر إلي فيما أقدم إليك لدار القرار فأنا أعطيكك يا مولاي من جميع المضار والمضال والمصائب والمعايب واللوازم والنوائب والشدائد والهموم التي قد ساورتني فيها الغموم بمعارض أصناف البلاء وضروب جهد القضاء وشماتة الأعداء لا أذكر منك إلا الجميل ولم أر منك إلا التفضيل خيرك لي شامل وسنك لي كامل ولطفك لي كافل وفضلك علي متواتر ونعمك عندي متصلة وأياديك لدي متكاثرة لم تخفض جواري وصدقت رجائي وصاحبت أسفاري وأكرمت أحضاري وعافيت أعضائي وأشفيت أمراضي وعافيت أعضائي وأحسنت منقلبي ومسواي ولم تشمت بي أعدائي ورميت من رماني بسوء وكفيتني شر من عاداني فحمدي لك واصل وثنائي عليك متواتر داعم من الدهر إلى الدهر بألوان التسبيح وأنواع التقديس لك خالصا لذكرك ومرضيا لك بنافع التوحيد والتحميد وإخلاص التفريد وإمحال القرب والتمجيد بطول التعبد والتعديد لم تعن في قدرتك ولم تشارك في إلهيتك ولم تعلم لك مائية ولا ماهية فتكون للأشياء المختلفة مجانسا ولم تعاين إذ حبست الأشياء على العزائم المختلفة ولا خرقت الأوهام حجب الغيوب إليك فاعتقد منك محدودا في عظمتك لا يبلغك بعد الهمم ولا ينالك غوص الفلن ولا ينتهي إليك نظر الناظرين في مجد جبروتك ارتفعت عن صفات المخلوقين صفات ذاتك وقدرتك وعلى عن ذكر الذاكرين كبرياء عظمتك فلا ينتقص ما أردت أن يزداد ولا يزداد ما أردت أن ينتقص ولا ضد شهدك حين فطرت الخلق ولا ند حاضرك حين برات النفوس كلت الألسن عن تفسير صفاتك وانحصرت العقول عن كن معرفتك وكيف يوصف عن كن صفاتك يا ربي وأنت الله الملك الجبار القدوس الذي لم تزل ولا تزال أزليا أبديا سرمديا دائما في حجب الغيوب وحدك لا شريك لك ليس فيها أحد غيرك ولم يكن لها إله سواك حارت في بحار ملكوتك عميقات مذاهب التفكير وتواضعت الملوك لهيبتك وعانت الوجوه بذلة الاستكانة لعزتك وانقاد كل شيء لعظمتك واستسلم كل شيء لقدرتك وخضعت لك الركاب وكل دون ذلك تحبير اللغات وضل هنالك التدبير في تصاريف الصفات فمن تفكر في ذلك رجع طرفه إليه حسيرا وعقله مبهوتا
وتفكره متحيرا أسيرا. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا دائما متواليا متواترا متقاربا متسعا مستوسكا يدوم ولا يبيد غير مفقود في الملكوت ولا مطموس في المعالم ولا منتقص في العرفان. اللهم فلك الحمد على مكارمك التي لا تحصى في الليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر وفي البر والبحار والغدو والآصال والعشي والإبكار والظهيرة والأسحار وفي كل جزء من أجزاء الليل والنهار. اللهم بتوفيقك قد أحضرتني النجاة وجعلتني منك في ولاية العصبة فلم أبرح منك في سبوغ نعمائك وتتابع آلائك محروسا لك في الرد والامتناع ومحفوظا لك في المنعة والدفاع عني ولم تكلفني فوق طاقتي ولم ترضى عني إلا بطاعتي فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت لم تغيب ولا تغيب عنك غائبة ولا تخفى عليك خافية ولن تضل عنك في ظلم الخفيات ضالة إنما أمرك إذا أردت شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم إني أحمدك فلك الحمد مثل ما حمدت بنفسك وضعف ما حمدك بالحامدون ومجدك به الممجدون ووحدك به الموحدون وكبرك به المكبرون وهللك به المهللون وعذبك به المعذبون وسبحك به المسبحون وقدسك به المقدسون حتى يكون حمدي لك مني وحدي في كل طرفة عين أو أقل من ذلك مثل حمد جميع الحامدين وتوحيد أصناف الموحدين والمخلصين وتقديس أجناس العارفين وثناء جميع المهللين والمسلين والمسبحين ومثل ما أنت به رب عالم عارف وهو محمود ومحبوب ومحجوب من جميع خلقك كلهم من الحيوانات والجمادات والبرايا والأنام. وأرغب إليك في بركة ما أنطقتني به من حمدك فما أيسر ما كلفتني به من حقك وأعظم ما وعدتني به على شكرك. ابتدأتني بالنعم فضلا وطولا وأمرتني بالشكر حقا وعدلا وعدتني عليه أضعافا مضاعفة ومزيدا وأعطيتني به برزقك واسعا كثيرا وكبيرا واعتبارا واختيارا وردا وسألتني منه شكرا يسيرا صغيرا إذ نجيتني وعافيتني به من جهد البلاء وسوء القضاء ولم تسلمني بسوء قضائك وبلائك وجعلت ملباسي العافية وتوليتني بالباسطة وأوليتني الباسطة والرخاء وأكرمتني بالآلاء والنعماء وشرعت لي من الدين أيسر القول والفعل والعمل وسوغت لي أيسر القصد وضاعفت لي أشرف الفضل والمزيد مع ما وعدتني من المحجة الشريفة وبشرتني به من الدراجات الرفيعة واصطفيتني بنبيك أعظم شانه وجعلته أعظم النبيين دعوة وأرفعهم درجة وأفضلهم لنا شفاعة وأقربهم منزلة وأوضحهم حجة محمد صلى الله عليه وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. اللهم اغفر لي ما لا يسعه إلا مغفرتك ولا يمحقه إلا عفوك ولا يكفره إلا تجاوزك وفضلك. وهب لي في يومي هذا وليلتي هذه وشهري هذا وسنتي هذه يقينا صادقا يهون به علي مصائب الدنيا والآخرة وأحزانهما ويشوقني إليك ويرغبني فيما عندك المغفرة وبلغني الكرامة من عندك وأوزعني شكر ما أنعمت به علي وارزقني وانصرني على الأعداء فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد المبدئ الرفيع البديع السميع العليم الذي ليس لأمرك مدفع. إنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد المبدئ الرفيع البديع السميع العليم الذي ليس لأمرك مدفع ولا عن قضائك ممتنع وأشهد أنك أنت ربي ورب كل شيء فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة العلي الكبير المتعال. إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد والشكر على نعمك وحسن عباداتك وأسألك من كل خير تعلم ولا أعلم وأعوذ بك من كل شر ما تعلم ولا أعلم وأستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب
وأعوذ بك من جور كل جائر وبغي كل باغ وحاسد كل حاسد ومكر كل ماكر وغدر كل غادر وكيد كل كائد وظلم كل ظالم وكذب كل كاذب وسحر كل ساحر وشماتة كل شامت وكاشف كل كاشف بك وصول على الأعداء وإياك أرجو ولاية الأحباء والأولياء والقرباء فلك الحمد على ما لا أستطيع إحصاءه ولا تعديده من عوائد فضلك وعوارف رزقك والوان ما أوليتني به من أرفادك فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الفاشي في الخلق حمدك الباسط بالجود يدك لا تضاد في حكمك ولا تنازع في سلطانك تملك من الأنام ما تشاء ولا يملكون منك إلا ما تريد اللهم أنت الله المحسن المنعم المفضل القادر القاهر المقتدر القائم القدوس المقدس في نور القدس ترديت بالعز والأولاء وتعززت بالعظمة والكبرياء وتغشيت بالنور والضياء وتجللت بالوهابة والبهاء اللهم لك المن القديم والفضل العظيم والعز الشامخ والملك البازخ والجود الواسع والقدرة الكاملة والحكمة البالغة فلك الحمد على ما جعلتني من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وهو أفضل من بني آدم الذين كرمتهم وحملتهم في البر والبحر ورزقتهم من الطيبات فضلتهم على كثير ممن خلقتهم تفضيلا وخلقتني سميعا بصيرا صحيحا سويا سالما معافا ولم تشغلني بنقصان في بدني ولا بآفة في جوارحي ولم تمنعني كراماتك إياي وحسن صنيعتك عندي بفضل منايهك لدي ونعمائك علي أنت الله الذي أوسعت علي في الدنيا والآخرة رزقا واسعا وافيا وفضلتني على كثير من خلقك تفضيلا فجعلت لي سمعا يسمع آياتك وعقلا يفهم إيمانك وبصرا يرى قدرتك وفؤادا يعرف عظمتك ولسانا ينطق كلامك وقلبا يعتقد إيمانك وتوحيدك فإني بفضلك علي حامد وبتوفيقك إياك ذاكر ولك نفسي شاكرة وبحقك شاهدة فإنك حي قبل كل حي وحي بعد كل حي وحي بعد كل ميت وحي لم ترث الحياة من كل حي ولم تقطع خيرك عني في كل وقت ولم تقطع رجائي قط ولم تنزل بي عقوبات النقم ولم تمنع عني دقائق الإسم ولم تغير علي وصائق النعم فلو لم أذكر من إحسانك علي إلا عفوك عني والتوفيق لي والاستجابة لدعائي حين رفعت صوتي بتوحيدك يا الله وتحميدك وتسبيحك وتمجيدك وتعظيمك وتكبيرك وتهليلك وإلا في تقديرك خلقي حين صورتني فأحسنت صورتي وإلا في قسمة الأرزاق حين قدرتها لي لكان في ذلك ما يشغل شكري عن جهدي فكيف إذا فكرت في النعم العظام التي أتقلب فيها ولا أبلغ شكر شيء منها فلك الحمد على مكارمك التي لا تحصى عدد ما حفظه علمك وعدد ما وسعت رحمتك وعدد ما أحاطت بقدرتك وأضعاف ما تستوجبه من جميع خلقك اللهم فتمم إحسانك علي فيما بقي من عمري كما أحسنت علي فيما بدا منه اللهم إني أسألك وأتوسل إليك بتوحيدك وتمجيدك وتحميدك وتعظيمك وتقديسك ونورك وجودك ورأفتك ورحمتك وعلوك ووقارك وعلمك ولقائك ومنك وبهائك وجمالك وجلالك وسلطانك وعظمتك وقوتك وقدرتك وإحسانك وامتنانك وعافوك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وسائر إخوانه من الأنبياء والمرسلين عليهم السلام وبعطراته الطيبين الطاهرين ألا تحرمني رفقتك وفضلك وجمالك وجلالك وفوائد كراماتك فإنه لا يعتريك لكثرة ما قد نشرت به من العطايا أوائك البخل فتقضي ولا تلحقك خوف عظم فينقص من جودك فإن فضلك يا رب جبرائيل يا رب ميكائيل يا رب إسرافيل يا رب إسرائيل يا رب محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مددي اللهم ارزقني قلبا خاشعا
خادیا حاضرا وبدنا صابرا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وحامدا وعينا باكية ورزقا حلالا واسعا وعلما نافعا وولدا صالحا وسنا طويلا وامرأة مؤمنة صالحة وتوبة مقبولة ولا تؤمن مكرك ولا تنسني ذكرك ولا تكشف عني سترك ولا تقنطني برحمتك ولا تباعدني من كنفك وجوارك وأعذني من سخطك وغضبك ولا توجسني برحمتك وروحك وكل أنيسا من كل روعة ووحشة وجليسا في كل غربة ووحدة وعصمني من كل هلكة ونجني من كل بلية وآفة وعاهة وإهانة وذلة وعلة وقلة ومرض وفقر وفاقة ورياء ووباء وبلاء وزلزلة ومحنة وشدة في الدارين وإنك لا تخلف الميعاد. اللهم ارفعني ولا تضعني وادفع عني ولا تدفعني وآتني ولا تحرمني واكرمني ولا تهني وزدني ولا تنقصني وارحمني ولا تعذبني وانصرني ولا تخذلني واسترني ولا تفضحني وآثرني ولا تؤثر علي أحدا في أمر الدنيا والآخرة. اللهم فرج همي واكشف غمي واهلك دبي وارزقني خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ما قدرت لي من أمر وشرعت فيه بتوفيقك وتيسيرك فتممه لي بأحسن الوجوه كلها بأحسن الوجوه كلها وأصلاحها وأصوابها فإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. يا من قامت السماوات والأرضون بأمره يا من يمسك السماء تقع على الأرض إلا بإذنه يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. وصلى الله تعالى على رسوله خير خلق سيدنا محمد وآله وصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا كثيرا يا أرحم الراحمين ويا خير الناصرين والحمد لله رب العالمين.